بحالنا بحال هاد الناس، زادنا تشردنا اكثر. انتم كما تشوفوا كيفين حنا عايشين، امورنا كي دايره. جاه الزلزال ورجعنا مرة اخرى تنواصلوا تناشدوا خوتنا المغاربه. وانا من هذا المكان هذا، من هاد البلاصة هذه، انا تناشد ملكنا بانا الكبير يحاول انه يساعدنا، يساعد هاد الوليدات. يعني انا امراة عندي 6 اولاد وراجلي مريض، يعني انا بوحدي ما عندي ما لا حول ولا قوه. حاولت جوج المرات ندخل ولادي باش يعاونونا لتركيا باش يقدروا يمشوا للسفاره ويديروا لنا شي حل، ربي لطف بهم، وكانوا غادي يمشوا ليا في الحدود، يعني كانوا غادي يتقتلوا ليا. وهادشي تتعرفيه في السفاره، انا رفقت لهم ماشي غير السفاره، وزارة الخارجية في الرباط، انا رفقت لهم الصور.